Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. كمي سلام دهم بزول صدمان هذا تغراي كمي سلام ده هذا تغراي تاجقنا بالعيسى قليت نغير كالو منهم كاوزي انتي كتب كم تخل وين كم تمر احتريها هتحبها وين دماني تمر احتريها هتحب قلت نغير كالو ناي تبيع من قصتي انا كدو حيي كاب أوروميا كاب سوماليا وسيدامني دريداوا زغورو حق منقستي أو حمرانكم ودقم يبلكم ولا حنا خفليه يبلكم ولا حنا خفليه دريداوا ناي أرومون ده هالله ناي في درال جرم معيام قرطها فلت كنا جزية ما قرطها فلت كلكا قرطها نفلتك تتصنع نركض كل زين ما تصنع عجز تقراي أنا بتزون ساقم اللي لازم مزدله وصلوا جينا حدا زي حسابات خزار نسمع لنا احنا هو يكونن صبو زمرح مرحي صبو مرح نلو غوز قصلو نلو حماطوين حماق نلو نتزون حماطوين حماق نلو سرو حج قلت نغير قالو ناي إثيوبيا منغستي حدا ويل برتريا زبال وانا قلف تدرادر تمسانا صارقانا غيتاچو يوم اسف ابراهيم كالي يفلطن حواح زبال يفلطن يكمل نحوحاتون قلت مره يزارو زله قلت مره نسراوي تግራይን ግልጽ መርዳው ይዛራው ዘለ ካውዚ ሕብ እዚ እንተ ዘይ ወፅም ህዝቢ ትግራይ ሒዘሙሃ ገደል ያተሆም ዘሎ ፍለጥ ያሪኻ ፍለጥ ደብረጽዮን ሒዝካ ገደል ያተሆም ዘሎ ፍለጥ ዮሐንስ መዲድ እንዳተዛረበ ሒዝካ ገደል ያተሆም ዘሎ ፍለጥ ግልጽ ነገር ካሉ ሕመራ ይበካን አይበካን ይለካሉ አይበካን ደንበር ዝብሃል የለን በቃ حمرات بالي هبن قلت نغيركم ني مستاريخ صلاتنا حوحات تطفئ لو زل بارلمان ኢትዮጵያ ህዝቢ በደንብ ገይሩ ይነግረኩም አለ ካውዚ ንየታ ክትማር ደሊ እንታይ ክትማር ትደሊ ንምትፋጥራ አዘጋጀ ዘለካ ንምታንጥራ አዘጋጀ ዘለካ ተዋጊያሙና የሸንፉንን ያው ቅርብ ዕዩም ፈልጥ ሁሉ ተሐሰታት ይحسو ይርሰዋይ ሕያው ዲላ አልታይ መርዳ ተረክብ ደሊ ጌታቸው ትማል ዑመራ ኸይዱ ታይከም ዘለካ ሰሚዓها እዚ ምርዳ የለካን ምን ጋር የለካን ሰምዕላ አብቀታ ተደብርካ ሰምዕላ ህዝብ ትግራይ ካው ተአወል ሀድ ማን እንደገና ይሞታል ሆነ ይብላ አለ ሆነ በቤት ይሞታል ሆነ ካም ተአወልها መፍትሄ እዚ መፍትሄ ሆነካ ብስርኸ ናይ ኢትዮጵያ መንግስት መሬት ይክበል ይልካዳ ተሐስብ ዘለካ حوحاتك حدا ما عالته زغنا ما عالتس كمل سلي خوني اللي تبدل الحوحات أب تقرأ وانا صلاة تقرأ حوحاتي جرش كاي فلتك كان يقول له انت إذا ما دام له دبرتين انت إذا ما دام له منجر يوم منجر تلوا انت إذا ما دام له تمزح عادي في اللطيم ها الانقراج كحيديو بعدها نقرأكم لكم لكن حج نقرأكم قلسي الانقراج كحيديو أمانة لسفاخ حيديو كحوحات وصيو أبناي اقرب بلتقنا وديو ناي بلتقنا دفتر كان بنزل دل سبيو تنسوا اليوم فلا تورط هذا تقراي مقبايون بعد ما يزارون نار حساتي مقباي يزارون نار زرا بملا حساتي أما إذا يركبي نحن نقول بزروا قبر يكون نقبر كنعل هذونا بموت نقبر لنا بنا ما على مقباي بنا على دورتين زرا ما خنقبر ينعل لنا حجون حدا ممرط حاسة تقراي وين حد يفلتني وين ما تركيكون أركيكون نهر أركيسكم ما أركيسكونهم أركيس كاية تجاكين أنا لكم نقرن ولا وعلى برتاريا أنا تجارا غير هذا تجارا يقولون ناو على برتاريا صار كان ناقيتها تشود يوم ياسف أبراهيم لكم الله نقرن الصوت هو حجون هو حتى ما قال تنبيو نمسا زين تكره الشطوة هذا الحجون هو حد كان زي فلت كان زي سمع حتى قال تفتيرة أنا قايد يبلين يخل الذي أنا قايد يبلين صار كان زغارة ጌታቸው زغارة عند عليه كل خبط نخلصون يزل العوا حزب هاي قجلة حجون زان قد يصبر يزل سبحان الله حتى قرت مسيا وأنا تاجر أنا بيد سلطان يرني لي وخوص دلني حواحد حظو دورتين بارسا بديهم لا تجو كمان تقولون سجمر وين جرني ساي تعالى الله بتقرأ كتير هذا ساي كم زي عينت لما أسمر حسكا هيد كفني راح حجين كنت كفين خلنا تعالى الله يورد سلطان يركب أنا ولا زاكين قلت نقول كنت مع الله إثيوبيا منقستي إتي جناسايز فتصبلنا منقستي هذا تقرأي
ريو باجتهم طعم بزحي كنا يتطقمون سراويتهم خبط دكا زي ولا نجار يلن نجركم قلتي حمره يوكوني بلكم الله تفنا علي أبرايا مالسا صلون تمالسا نحمران كوكرا من السمبر حمره ناي تقرأ تكونيا زبال يلن ناي كون درانيرا زي بلكم الله زي أنا ولا كتاك تقبل من يسمعك دبرتين زي انكري اللي زيناوي يخوص لنا دبرتين سمع عنكو كم ساعة حسول الله ساتوس كالي لي حسول كم تروز الله معال تطبينا كذا نساتوس معال لي تبين كذي خاب زي ساعة نهلوكا كذي خا ورقة وصونا كذي عند حلفكا أو زي ساعة أبعنيني كذي نهلها سمع عنكو خليه مثلا زيكا نمت فاترة إلها كذي تبدلها دس نايل تقنع كلها على نبع كذا نبع ذلك ندات كمر على برتقنع حقيقة ما نو أنت دبرتين فالساي أنت منجر نتفال سويتي أنتم جنرالات نزدك شورو الحمد لله مالدي كورتنا جريمي كويس لكم ذلك كورتنا جريمي حمرات بالسي من لسن بو علم رترياون نحنا سرايت كسلطنو خستاين ورنان سمعين ورنان عتق عاوز سلطانين ما انه سمعين ورنان كود ما مسير تراو نشرح له نص ما مسير تراو وين تقرا وقعت له تسامعين نهر مالدي نص صلاي حذر وبته وانا تلو نزي اخ افرس او نزي ملس ولا دسانو لا بسرون حجون هذا تግራይ ሓደ تعوز غرض ለመንገድ ብደም ተገንዘቦ ካላይ ጌታቸው ትማሊ አህመር ሀጅ ሸይጥካይ ካብ ሸጠካ ጸኒህ እዩ አው ዕልም ርተሪያ ሸይጥካ ዝመጠን ፈልጥና እሕናውን ግን ሕጅውን እዚ ጉዳይ እዚ ዋና ተጠያቂ ሕወሓትና ሕወሓት እዩ ተጋገ ነረይልኒ መንግስት ነተከረክቦ ተጋገ ምርጫ ገረ ነረይልኒ ኩሉ ዝሎ ነረ መልስ ያውሉ ካላይ አፍት ፓርላማ ዝለዓል ነረ ዘራውን ሰሚዕሞ አስተማራይ ዝኾነ ሰኩም ተዩ ሰዲ ባህል ነሩ ከይወሰደካ ደብረጽዮን ኪድና በአዲስ አበባ ሄድካ ኢድካብ ከመኻ መሰለ መራሒ ትግራይ እንዳወረደ ነበር ይንፈቅድን ሕጁን አሉ ባዶ ለዛንካ ተመለስ ዘይት ለዛንካ ድማኒ አምዮ ለካ ስልጣን ካረክብ ተዘጎን ህዝብ ትግራይ ባሃት ነው ይውዳን ሕጁን ጋር ሓደ ጌታቸው ነው ወይኔ ኮነን ወድ ወረደ ወንድ ዝመርሐ ዘለ ናይ አብይ ምክትሉ ወድ ወረደ ትግራይ ጻወተላ ዘሎ ሕዩ እንታይ ኢልኩም وين حاسة منو وين ما تكل يا ولا تزرع أنا يكون كذا مرز بعلت المرط ونقيت بعلت مريض أمه نودر ردم بعلت مريض أمه نودر ردم كسرنا توي قايل لو لكم حق تزرعوا بعلت مريض كمو بعلت مرطون كنون تاكيت مريض كمو بعلت مرطون كنون تايني ودر ردم مريض كمو أنا مريض كم بعلت تميم نسيت غنا نايل بعلت مريض أمه لكم الله حق تزرع درجة مو صح تزرع زي عيلو قيتاتشو تمال انت عيلكم هاوي ذا المحداري هاوي ذا محداري تاقبرني ويقع مصمم محداري لكم يا قيتاتشو تايز ولا من يازيها فلسطين جاس ولا تايز ولا ويقع سمعهم معهم ولا قادية تاقبروا انكم مطر وزي بصروا نكالها الله لكم كواغوكم يايزلكم زلو تግራይ ከጥፎ يايزلكم زلو أنا أم حراي توكالي يايزلكم زلو أنا ናይ ብልጽግና توكالي إيه أنا زلكم سمعوا تذكرون دكرهم لكم الله الذي سمع مهرات عليها تግራይ كتطفو يكون كاسن على هطفا كاس ጉዳይ ዝውጻእ ነዚ ጉዳይ እዚ ኩልኻ አንተ በወሰንጎካ ምድያ ሒዘ ካተንጨብጭብ ዘለኻውን ንሓደ መጺኻ ሓደ መዕለብ ሃበሉ እንተዘይ ኮይኑ ግን ትግራይ ተጥፍዎ እዚያው ዝኽእል ያኒ የለይ